نورس ستار طلعت حامل، الف مبروك. شوفوا الفيديو للاخر، اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس. مستحيل دارت. شوفوها شلونها. طبعا هي بيجامه كاملة يعني على طول الجسم، بس اني بقد الدودة فما راح تشوفوها. قماشها من هذا الهيجي، شوفوها ايش قد راقي، ماكو خفيفة، ماكو مريحه. شنو قصدكم يعني؟ هذا القماش يطلع يعني بالتصوير يبين هيج، بالحقيقة ما مبين هيج، عبالك الوحدة حامل لان هو هذا قماشة يلمع. هسه راح اسوي لكم اذا اسوي هيجي اني مو حامل. كم مرة تقولون انت حامل؟ اني مو حامل، بس اني الملابس العريضة طلعني هيج.